السلام عليكم يا الحرات، يا الحراير، يا بنات الحرات. واش راكم؟ واش راكم؟ واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله هذا الفيديو هذا يلقاكم بخير. Bon، مانيش راح نوري وجهي دركا، mais رايحة تشوفوه la fin تاع la vidéo. كيما اليوم على بالكم، اليوم نهار المولد النبوي الشريف، donc رايحين نديرو عشاء هكذا متواضع كيما كاع الجزائريين. انايا bon، j'ai opté باش ندير شخشوخه. Voilà، بعد ما سكنت ما وريت لكم حتى حاجه. علاش ما وريت لكمش؟ Parce que راهم جايين عندي الضياف، راهم جايين عندي ضياف وغادي يديروا معايا المولود، donc ما وريت لكمش، donc ما وريت لكمش comment j'ai fait كاع. Donc c'est pour ça، وكيما يقول واحد، يد وحده ما تصفق. Donc رايحة ندير شخشوخه، درت الدجاج، mais attention، morceaux هادو تاع الدجاج انا كي نديرهم ما نطيبش تمتم، donc je les laisse macérer في مع les épices تاعهم. Donc درت راس الحانوت، ما درت بزاف الحار parce que جايين عندي دراري، والطوماطيش والزيت والملح و voilà، ما درتش فلفل الكحل parce que فيها شوية تاع الحار، وانا حنديرها بالزروديه واللفت. هاد الوصفة هذه كما نعرفوها وصفه بالسكريه. نحيي كاع صحاب السكرة، surtout la dame هذيك ولا la fille اللي بعث لي un message وقالت لي اخت ماذا بيا نشوفك. والله العظيم غير ça fait vraiment chaud au cœur. ان شاء الله، ان شاء الله يا اختي، ان شاء الله نتلاقاو. وين راكي؟ في سيدي عقبه. نقول لك باللي انا موالفه نجي سيدي عقبه وكليت الشخشوخه تاع سيدي عقبه، mais vraiment شخشوخه اصحاب السكرة c'est des spécialistes في الشخشوخه. كليتها au mois d'août، il faisait tellement chaud في هذاك الوقت، c'était quelques années، وكانوا يحطوها هنا، كانت حارة حارة حاره، ما عندي ما نقول لكم. Mais malgré هذيك الحروره ما كناش حاسين بهذيك السخانه، il faisait très chaud. Imaginez نتوما le mois d'août وناكلو شخشوخه حاره، mais elle était tellement bonne. كليتها plusieurs fois في بسكره، plusieurs، je ne dis pas combien de fois، mais plusieurs fois. Donc نحيي كاع صحاب بسكره والبسكريات الحرات، parce que صحاب بسكره ils sont tellement، c'est des gens tellement hospitaliers. كيفاش يقوموا بالضيف، كيفاش يعني حاجة خارقة على العاده. انا ريحت عندهم plusieurs jours et j'ai été plusieurs fois عندهم. هذه كاينه حاجه، وكاينه حاجة اخرى، السنة يعني المولود تاعي انا تاع السنة يعني un petit peu spécial. كنت موالفه نجوزو مع الزوج تاعي، mais malheureusement السنة ماهوش معايا. Il est bloqué en France. كما قلت لكم، je suis mariée avec un franco-algérien. راه bloqué في فرنسا، ما قدرش يجي، il est parti le mois de juin وراه حابس. Donc هو راه وحده لهيه وانا راني وحدي هنايا. Donc ce qui fait، voilà، c'est spécial السنة، جيت مع العام تاع الكورونا، donc حاجة درناها هكذاك، درنا الفال comme on dit. Donc درنا الفال، حنا مولفين بالمولود والجزائريين وكاع المغاربة يديروا المولود. Voilà، donc هذه هي. انا حندير الشخشوخه، بعد راح تشوفوا اجواء واحد اخرين، ومع تالي حتشوفوا الفيغورة تاعي وتشوفوا les invités اللي معايا و voilà. انا كل عام في المناسبات عندي un service تاع هذا service berbère اللي نديرو في المولود، surtout في المولود او في le nouvel an berbère. Donc راني خرجتو، راني وجدتو الضياف تاعي اللي راهم جايين. نحب بزاف انا هاد le service. Vraiment, il représente notre culture، il représente la culture تاعنا وكامل. Donc نحب هاد le style هذايا، j'aime bien هاد le style berbère. كيما هاو انا هادو ندير فيهم اللبن. Donc هذا هو اللي راح نسربيه les invités تاعي. نحبو بزاف. ما. ما كاش مناسبة تفوت بلا ما نقدم مأكولة. مأكولات. traditionnelles في هذا. voilà، donc هذا هو. حنا كنا بكري نخدموا المناره، donc كنا نخدموهم ب les boîtes هكذا تاع الطوماطيش وكاع. حبيت نوريكم كيفاش حنا كنا نديرو المنارة بكري. donc كان يلزمنا مسمار كيما هذا و un marteau هكذايا، وكنا نستعملو، كنا نثقبوها. كم المولود تاع بكري كيفاش كان داير. bon، شوفوا كيفاش كنا نديرو لها، كنا نثقبوها هكذايا. كاين بزاف اللي مازالوا شاكين عليها. ومن بعد نديرو لها هنايا، هنا نزيدو نديرو لها هنايا ثقبه هكذا. donc نشوفو هنايا une place هنايا ونديرو لها ثقبه هنايا هكذايا، la même chose. donc voilà، ديرونا لها ثقبه منا هذه باش ندخلو لها الشمعة هنايا. كنا voilà، هادو هما المنارات تاعنا تاع زمان. درك نغلفوها ونسقموها وتشوفوها. ومن بعد نجيبو un papier تاع الالومنيوم ونغلفوها هكذا. وكي نغلفوها لازم نشوفو هذاك le trou هذاك. voilà، donc هنا رانا غلفناها و هاهي. حنا بكري، bon، بكري ما كناش نغلفوهم، mais دركا pour que ça soit beau tout ça. نوري لكم كيفاش كنا حنايا نخدمو المنارات نتاعنا، وبزاف يشفاو عليهم وبزاف اللي يعرفوهم. donc جديد حبوا والقديم لا تفرط فيه هكذا. من بعد باش من بعد نشعلو الشمعة و نديرو الشمعة نتاعنا هنايا. donc شوفوا هذيك البواطه هذيك اللي خدمناها قبيلة، هذه هما اللي كنا نخدموهم حنا بكري، وكنا نخرجوا بهم وبرا نمشي ونقولوا. donc سمحوا لي ضحكت parce que تفكرت الماضي تاعنا وكي كنا صغار. donc هادو كنا نمشيو ونديرو des groupes تاع دراري ونخرجوا برا. كانت هذاك الوقت برا ما كانتش كاينه الضوء، donc ما كانش كاينه électricité برا، alors كنا نمشيو بهادو باش نضويو. كاع في الطريق هذيك اللي كنا نمشيو فيها ونروحو ندقدقوا في الديار. كنا donc هادو نمشيو بهم، نمشيو في الزنقة ونروحو ندقدقوا في الديار. donc نقولوا لهم هذه دار الشيطان، الا حلوا لنا، الا ما عطاوناش الدراهم نقولوا لهم دار الشيطان، ولا عطاونا الخير نقولوا لهم دار السلطان، باش يعطيونا الدراهم، يعطيونا شمع. C'était une très très belle époque. Donc كنا نديرو شمع في هاد ال boîte. البوقال، البوقال. في هذا البوقال هذا ونمشيو. Voilà، حبيت نفكركم في ايامات زمان اللي جوزناهم كاع حلوين. C'était une très belle enfance، ماشي كيما دركا راهم كاع ب les pétards، les pétards، les pétards. Donc هذه هي اللي كانت يعني كانت الحلاوة تاع المولود. ومولودكم الصحة والهنا و bye bye. Voilà، بمناسبة المولود النبوي الشريف، voilà، هذا هو العشاء تاع اليوم، رانا en famille. يا ربي ان شاء الله يعود علينا بالصحة والهنا. Donc حنا درنا شوية شخشوخة اللبن، voilà، كما كاع الجزائريين. نقول لكم ان شاء الله عيدكم مبارك ومولودكم مبارك، ان شاء الله تجوزوا بالصحة والهنا والعقوبة العام الجاي يا ربي العزيز. تحيا الجزائر. الصبي صغرت ينسى ملايكة في السماء، هذا مولود النبي وري الإمارات، عينه مرزوقة وشواتاته، يما يما تحليلي بالمروة، نخرج برا شوف سيدي محمد يده حمراء، جابت محمد في غمة على موتي محمد. يا طيور اللي طاروا في السما راحوا زاروا، يا شافوا محمد شافنا ورينا، في مكة خلينا يتوضا ويصلي ويقرأ في كتاب الله. من يا عايشة يا عايشة يا خضرة نقايشة نقايشة، يا سيدي محمد محمد يا علينا علينا، وشيخة هذا الحال تخرج بك هالحال، يما يما تحليلي بالمروة، نخرج برا شوف سيدي محمد يدو حمراء، بالحاتم والحنة تفدي غمة على موتي. مولود. مولود مولود النبي ما لها منى ولدت الصبي، غبت ينسى ملايكة في السما، هذا مولود النبي بالإمارات، عينك أحلى زرقة شوشة وتاتو. Yeah. تاع المولود. حنا رايحين نديرو الحنة تاع المولود. بسم الله. محمد محمد وصلوا يا الموالي، وصلوا يا الموالي، سيدنا وحبيبنا ويربح من صلى عليه. هذا مولودنا ورانا كاع فرحانين. مولودا به لا آمنة ولدت صبي زغرت ينسى ملايكة في السما. هذا مولودا بوري الإمارات عينه لم زوقة وشوشوتاته. يما يما كحليلي بالمرود نخرج برا نشوف سيدي محمد يدو حمرا بالخواتم والحنة تفتي غمة لامواتي محمد. يا طيور اللي طاروا في السما زاروا زاروا، إذا شفتوا محمد شفنا ورينا، في مكة خلينا يتوضا ويصلي ويقرا في كتاب الله. باتي يا عايشة يا عايشة، يا خضرة نقايشة نقايشة، يا سيدي محمد محمد ما عزوا علينا علينا. Voilà، اليوم رانا كاع متلميين مع la famille، وراهم البنات الجيران راهم هنا معايا، تبارك الله فيهم، يعطيكم الصحة. Donc هاد les fêtes familiales وهاد les fêtes religieuses هادو يتلموا فيهم كاع les familles. ان شاء الله ثاني كنتوما تكونوا كاع ملمومين. Voilà هادو بنات الجيران. والمولود بلا حنا يتسمى كاع ماشي مولود. ان شاء الله ربي يحن علينا ويحن كاع على الجزائريين يا ربي. لا قبل الزواج هادو c'est des étudiantes صغار، وان شاء الله كي اليوم. وحده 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 اخرى. خلاص غير وحده وحده. بريكي خلاص. عاودي عاودي من الاول. 1 2 3 Viva l'Algérie. 1 2 3 Viva l'Algérie. صحة مولودكم.